عن البريمز الجوريزم. احنا شرحناه بالتفصيل وقلنا مين الاحسن، هو ولا كروكسل. تقدر تقولي في الكومنتات مين احسن؟ انا قلتها في الفيديو اللي فات، وقلت ده بياخد تايم قد ايه وده بياخد تايم قد ايه. يا ريت تسيب لي في الكومنتات. طيب الفيديو ده احنا بس هنراجع الالجوريزم اتكود ازاي. احنا شرحنا فكرته كامله في الفيديو اللي فات. الالجوريزم ده بياخد نودز وايدجز عادي جدا، بيمشي على الايدجز، بيدخل الايدج، بس بيدخل كمان الويت. احنا هنحط الويت الاول عشان لما نيجي نعمل سورت للفيكتور ده. طب احنا معانا ايه؟ احنا معانا array of vectors، ده اللي بناخد بيه الجراف، والكلام ده قلناه في الاول. عندي array of vectors، الاري ده شايل جواه فيكتور، الفيكتور ده الداتا تايب بتاعته بير. طيب ده كده الداتا تايب اللي سوري الداتا ستراكشر اللي انا بخزن فيها الجراف، وبتبقى عامله كده على طول. طيب عندي كمان الفيزيتد اري. الفيزيتد اري ده بيتشيك لو النود دي اتكررت مرتين ولا لا. لو النود اتزارت مرتين يبقى في سايكل، واحنا ناقشنا يعني ايه سايكل في الفيديو اللي فات وفي بلاي ليست جراف. يا ريت تشوف بلاي ليست من الاول عشان تقدر توصل لهنا. عامه البريوريتي كيو بقى بيعمل ايه؟ البريوريتي كيو ده بيجيب المينيمم. فانا كل مره في الاول هبوش الروت او البدايه بتاعتي، بعد ما ابوش الروت في البريوريتي كيو همشي على كل المتصل بيها. اللوب دي هتمشي لي على كل المتصل بيها، واشوف لو هو ما اتزارش، يعني انا ما عدتش عليه، ارميهولي في البريوريتي كيو. طيب انا رميته في البريوريتي كيو، مجرد ما رميته في البريوريتي كيو خلاص انا كده بعد ما رميته في البريوريتي كيو اقدر بكل سهوله ان انا اجيب المينيمم سباننج تري. لو مش فاكرين شكل التري، احنا شرحناها في الفيديو اللي فات وقلنا يعني ايه مينيمم سباننج تري، وهي اقل تري بتبقى موجوده. تعالوا بقى ناخد شكل المينيمم سباننج تري، او اوريكم الانبوت والاوتبوت بتاعها على موقع هاكر ايرث. زي ما انتوا عارفين انا بحب دايما اخش على موقع هاكر ايرث واحل من عليه الجزء بتاع الجراف. طيب هو شرح نفس اللي احنا قلناه، بس طبعا احنا شرحناه بجرافيكس وبشكل احسن شويه، احسن كتير. وقايل لك التايم كومبلكسيتي بتوع الاثنين، شوف التايم كومبلكسيتي كام وقوله في كومنت. تمام. طيب الفكره ان احنا عندنا هنا بروبلم نقدر نسبمتها. احنا ممكن نجيب الكود ده نرميه في البروبلم دي، وعلى فكره هو هتلاقيه حتى هنا حاطط لك كود. اعتقد نفس الفكره، هتلاقيه نفس فكره الكود بس مغير في كام حاجه يعني. ماشي. انت تقدر تيجي هنا بكل سهولة وتحط الكود بتاعك وتجربه. طب تعالى الأول نعمل compile and test الكود بتاعنا. لازم نساين ان. تمام. تعالوا نكمبايل and test الكود بتاعنا. طبعا انا كنت عاملها accepted قبل الفيديو عشان اتأكد انها تيجي accepted وقت الفيديو ما يطولش. طب لو عملنا compile and test هنلاقي ان في مشكلة، هو مش لاقط اللايبراري بيتس. يعني هو اللايبراري دي لازم اعرف اللايبراريز بايدي، فاعمل ايه؟ هاجي اشوف اللايبراريز اللي هنا اللي هو معرفهم واحطهم زي ما هم، عشان هو ما بيقبلش مكتبة بيتس، مع انه المفروض يقبلها. يعني اعتقد ان هي هتلاقيها في نسخة تانية من السي. مش مهم. تعالوا الاول نعمل run and compile. هل بيطلع نفس الانسر ولا لا؟ تمام بيطلع نفس الانسر، ولو عملنا submit هيجيب accepted. طيب مرة كمان اقولها لكم. احنا عندنا ده شكل الجراف. تمام. عدد النودز وعدد الايدجز. ولو عايز اعرف شكل جراف عامل ازاي، اي جراف داخلي هكتب فيه حاجه اسمها سي اف جراف. بالظبط سي اس جراف. هكتب كده هيجي لي جراف اديتور سي اس اكاديمي. كل اللي هتعمله هتدخل شكل الجراف بتاعك بس. فهو كده دخل لك شكل جراف. احنا قلنا المينيمم سباننج تري بيكون فيها كل النودز، يعني كل الدوائر دي لازم تكون موجوده مره واحده بس. فانا هعمل ايه باختصار؟ او انا عشان لو انا هحلها بدماغي كده عادي هعمل ايه؟ هشيل الارقام الاكبر واخد الاصغر. انا ببدا من الواحد. طيب اصغر حاجه متصله بالواحد الستة، فهاجي هنا هاخد الستة. طيب الستة دي هتديني الأربعة، هتديني النود اللي هي الأربعة، والسبعة هتديني النود اللي هي الاتنين. فهقول لك تمام. فأنا هسيب الارتباط بتاعي واحد وأربعة. واحد وأربعة دول مرتبطين بستة، هسيبها. وهسيب الواحد واتنين مرتبطين بسبعة. طب دي هشيلها، دي أصلا بتعمل سايكل ملهاش لازمة ورقم كبير اللي هي التسعة. فهروح شايل التسعة لأن هي رقم كبير أو أكبر رقم، فأنا مش عايز ال... الايدج ده معايا، مش هاخده. طيب هاجي هنا انا كده معايا كل النود، بس انا ممكن اشيل برضو الايدج ده ان الايدج ده كبير وهيبقى معايا كل النود. طيب هل هو هيعمل نفس اللي انا عملته ده؟ هو هياخد المينيمم، مش هيشيل الاكبر زي ما انا عملت. هو هياخد المينيمم، فهو لما يجي هياخد ستة
وبعدين هيشوف الاول، هيشوف الواحد، هيشوف اقل حاجه متصله بالواحد هيلاقيها الستة والسبعة، بعد كده هيلاقي الستة اقل حاجه متصله بالتلاتة، بعد كده هيلاقي ان هو خلاص عدى على كل النودز بقوا كلهم فيزيتد. لو احنا شفنا هنا هيجي يلاقي ان خلاص كلهم فيزيتد، مش هيعمل بوش لاي حاجه، فالسايز بتاع البريوريتي كيو هيصفر، فمش هيكمل. بس هي دي الفكره ببساطه، دي فكره الجراف، وازاي اترافيرس عليه واجيب المينيمم سباننج تري. بس كده. لو عجبك الفيديو ما تنساش شير ولايك وسبسكرايب، وشكرا دعمك وتشجيعك، وابتسم مستمتع بالفيديوهات.